سي بون. Et ça tourne. Oublie. Welcome back. صحيح فوق ça va لاباس انتم. Ça va très bien. انا عملتني مازلنا في البودكاست يعني احنا رانا في البودكاست ما حبسش ما صرا والو. الو بدينا البودكاست من بعد كلش راب وكلش تكسر وعاودنا مونطينا كلش وزيري راك عاود وليت يور باك ويلكم. صح الانترو تاع مقبل الخير جو بريفير كي يطيح الاخر الاكسبلوزيون مايكل باي. ايه بصح فيها بوست طويله معليش خو. واش راك خو صافا ولا غير لاباس الحمد لله الحمد لله. عاودنا تلاقينا. وي عندك لي فان الناس اللي تبعوا البودكاست تاعي باسكو في الجزائر سخانه يفو دي فونتيلو هذه نقول لهم لي فان يفو داير كانت كاينه اون بودكاستوز دوكا تهضر اونغلي بزاف جو بونس عندها هي تاعي لي فان. شحال عندك لي فان انت؟ لا ربي يرزقك بلي فان قدك كي دايور اون تري بون فواتور. لا لي فان هذيك لي فان جو سوي با داكور علاش سي اون تري بون فواتور. سي اون تري بون فواتور باسكو رخيصه يفو تمشي سي ان بوتي موتور كي نكونسوم ريان دو تو وطاقيني في لا ستوري هذه و سي اون تري بون فواتور خو. سي في الجزائر واش تحق كون فواتور؟ بور موا انا اون فواتور اللي كي راني نسوق فيها لازمني نسمع د لا ميوزيك ولا لازمني نقصر معاك شي واحد سينو داك خاطري في الطريق سو ني با اون بون فواتور. اخو انت ماشي بنادم خدام. سي انا نخدم نو دو تو باسكو انا اون فواتور نسحقها تديني من ان بوان ا لان بوان بلا ما طيح لي اون بان بلا ما تاكل لي جيبي تو. طب pour toi une bonne voiture c'est une Testarossa راك شايف بصح انا une Testarossa ما نقدرش ندير فيها 5 تريبيي و l'éclairage انا نامن نو يخدم 30 مليون النهار راك شايف كاش نهار نو يخدم 30 مليون ان شاء الله تلحق نشوفوا هذا البودكاست. مام 30 مليون النهار ما تلحقش تيستاروسا سا كوت شير لا تيستاروسا. لا ليسونس تاعها الاخر سي بور لونتروتيان. كاينه 508 سي كوا سا كي اون فيراري با شير. كاين دي فيراري با شير زيري تعرف ال 406 406 ايه 406 اتش دي شباك شغل كي تقول ان نيميرو كون تو بارل quand tu le dis en anglais c'est pour ça qu'il y a des يهضروا en anglais c'est plus cool tu vois. Quand tu le dis en anglais c'est une Ferrari, quand tu le dis en français c'est une Peugeot. It's a Ferrari. It's a Rari déjà. Rari. Donc انا tout est plus cool en anglais c'est vrai. ايه شفت لي جابوني اللي يجيب 508 واش قلت لي سي كوا لا 408 508 c'est quoi ça? C'est une Ferrari, c'est une vieille Ferrari. C'est une vieille Ferrari, c'est une Golf TDI plus rapide que la 508. Ouais, c'était des merguez بكري. C'est des merguez. ماشي باسكو انا لازم تعرف بلي بكري 200 ولا 300 chevaux c'était quelque chose. J'ai fait à 250 chevaux. Tu vois, c'était quelque chose. À l'époque كانوا كاينين les R4, tu vois. C'est la comparaison. Donc il y a des Bugatti, tu vois qui font du 1000 chevaux, ça va. Oui. Mais qu'est-ce qu'on dit qu'il y a des Bugatti? شحال توصل la Bugatti en kilomètres par heure? Alors, راهي واصله 450. 450. بعد جات لا كونيكزاغ اللي دارت 470 ولا 480. même 490 qui est quelque chose de ridicule parce qu'avec باللي ما بين 480 490 شغل c'est tout un monde. وبعد جات تعرفها SSC. SSC c'est une entreprise américaine qui fait des voitures du genre Koenigsegg, Shelby Supercars. Ouais. Qui a posté récemment Future Match. C'est quoi? Incorporated. SSC Shelby Supercars. Et ou l'I. Qu'est-ce que I? Où je crois que c'est SSC. Ah SSC, corporate, c'est quoi? Compagnie. Cars. Supercars. نعيان. Il fallait. نعاودها نعيان دير كاونتر لا. قلت لك مالا بوستي ماكش تبع زيري يوتيوب هاد اليامات. ouais. راهي بوستات اون فيديو وين ils ont fait supposément شكون سوبر بلوندي؟ لا هما هما داروا هذوك شنو نتبع في يوتيوب نروح راني نشوف كلاشنيكوف جروب باش تعرفهم. نعم سي لي غال يخدموا لا 47 شو راني نتبع لا شين يوتيوب تاعهم. في دورتها يو ار اس اس جامي من بكري يو ار اس اس عندي لا دانيفا اخو. واش فيك خو؟ ايش لابس الاحمر برك يعني شوف عندك لا تاي حمر تسيب من الجهه هذه احمر. دونك وي بوستا واش بوستا. Mais on est bien d'accord que les voitures, mais chez nous, les détenteurs du record du monde à la vitesse. Non, c'est des records du monde de voitures de production. Parce que le record à la vitesse, il est à 1200 km/h. C'est du n'importe quoi. Voilà, c'est du n'importe quoi. Ça pousse la recherche, je crois. Ça pousse la recherche, c'est bien. Parce que tous les machines en بالطيارة à 1000. Ouais, mais sincèrement, ça tous les trials parce que ça
it doesn't rely on motors ومع بالي les cylindres وكاع فيها réacteur directement oui donc داروا 550 واقيلا كيلومتر عفسه هكا ولا 560 كيلومتر و ils ont posté la vidéo تاع راهو يسيدي سوق 550 كيلومتر علاز شعل قارو علاز وكامل ومن بعد اوب جاو لي يوتيوبر بداو يشوفوا قال لك اوب attends une minute ça c'est pas 500 km/h la vidéo parce que ديبونكاوها جاز على دو بلاك تاع 80 هذوك بلاكه مع بلاكه كي راحوا شافوا بالفريم هكذاك داروا ثاني راحوا جوجل ايرث صابوا لا ديستانس ما بين لي دو بلاك وشافوا في لا فيديو شحال قعد باش il a traversé la distance تكذب في عصر الانترنت ah oui et du coup c'est une catastrophe pour l'entreprise هذيك باسكو ما سمعتش بها ومن بعد خرج مول l'entreprise ودار لهم une vidéo très personnelle وقال لهم بلي مام احنا on pensait que c'était pas comme ça ومن بعد قال لهم صح الجي بي اس باينه حصلوها على حصلوها مع الاول في الجي بي اس ومن بعد l'entreprise اللي عطات لهم لي جي بي اس قال لهم بلي احنا on était même pas concernés par شراو باك لي جي بي اس ils les ont pas calibrés machin donc حين يعاودوا le même test pour avec d'autres donc mais genre انت وكان عندك بوغاتي تمشي بها 450 انا نامن بهذا الشيء نامن باللي اذا عندك بوغاتي وما تمشيش بها 450 كلي رميت دراهمك مي عباك بلي كي تمشي بها جوستومون سيغوي هايل هذايا اللي كي تمشي بها 450 حتى ترمي دراهمك ليترالمون باسكو تستعمل لك 25000 دولار باسكو لازم تبدل لي جونت كاع لو سيستيم دو فريناج اكسيتيرا ما عنديش بوغاتي دونك ما باش نسا كود دو لارجون سيغ كان زعما تحسب البري تاعها مع البري هذا اللي راح ديبونسي على جال لا فيتاس تصيب اون سيغتان فيتاس بالك 380 كيلومتر ولا وين ما راكش ترمي في دراهمك باسكو عندك بوغاتي اللي ما تجريش بها مي ان ميم طون لي بنو تاعك يشدوا انا نقول لك بور 25000 دولار je veux de l'adrénaline je fais du saut en parachute je me shoot à l'héroïne à la cocaïne mes parents non je vais pas faire ça mais tu vois il y a plein de choses qui diront 25000 dollars hormis le prix d'achat du véhicule qui est à شحال 1 million la balai شحال 1 million 500 et en parlant de prix ça m'a la cagnotte t'as vu le Villebrequin شحال تعرف ما تعرفش Villebrequin ça مش متبعهم صح شكون Villebrequin c'est une page YouTube c'est deux connards Sylvain ou Pierre Chabrier عندهم une chaîne YouTube similaire à ce qu'on fait احنا في Red Zone عندنا en quelque sorte je rigole سبحونا Villebrequin كان عندهم ان ديلير جابوا une Fiat Multipla tu connais la Fiat Multipla تحبس له كلش qu'est-ce qui se passe واش صرا ما صا والو جي فيريفي باك في المونتاج دير الواتش اللي درتو دوكا باش تفهم عباك وعلاه واش صرا وبيت كي درت بودكاست مع رانيا pendant 5 minutes وين انجستري بالميكرو تاع الماك بوك سي كول alors qu'il fallait برك كليكي سور ميكرو تاع معليش دوكا قريت انترنال مايكروفون قلت خاوي قال انا انجستري بعد كي درت انبوت باللي واي سي كوريكت اسكو سي بون سي بون واي Villebrequin دونك عندهم ان بتي ديلير مع واحد لا فيات مولتيبلا اسكو tu connais la Fiat Multipla c'est la voiture la plus moche du monde لازم تعرفها هذيك لا فيات اللي جايه شغل مونوسباس فيها 4 لي فار اوكي ماشي شابه حكموها شراوها alors à la base ils voulaient la louer ما صابوش كاع شنو يكري لهم نحاولوا نهضوا علينا اي شراوها ils ont fait leur vidéo بعد قال لك بون شريناها 500 € au moins non rentabilise نديروا plusieurs vidéos alors جيحوا بها حتى شبعوا دوكا وصلوا في ان ديلير وين حبوا هذيك لافيات مولتيبلا بون توناوها داروا لها بزاف عفايس دوكا حبوا هذيك لافيات مولتيبلا يرجعوها اون فواتور ا 1000 شوفو لو بروجي سماوه لو ميلتيبلا 1000 شوفو الوغ داروا اون كانيوت ياك فوالا شحال راح تستقام لنا هكذا اون كانيوت دو 80000 €. énorme tu vois داروا ان بتي لايف قال لهم فوالا اون فو بريزونت لو بروجي كذا حطوا لو لين تاعهم ما باش واش من البلاتفورم تاع فوند ريزينغ اللي يوتيليزاوها ما عرف هاك شحال واصلين شحال 1 مليون اي كلك دورو هذه هي كيكون بارفوا يا خو عندك فان بيز عطات لك 1 مليون 200 € راك شايف ولا عفسه مش حبيت ils ont explosé leur cagnotte راح يديروا plein d'événements راح يهومولوغيو la voiture parce que elle allait pas être homologuée باش تمشي في الطريق du coup دوكا ils vont l'homologuer راح ils vont زيري non mais c'est juste pour te dire une voiture à 1000 chevaux كان تحت تستعملهم sur une base de multipla bon ils ont expliqué حيجيبوا un châssis تاع une américaine ويخلطوهم و justement تستعمل لك dans les 40000 jusqu'à 80000 € باش تخدم une voiture de 1000 chevaux بصح شوف دوك نلحق لك على هذه فواتور دو 1000 شوفو ونهضوا عليها مليح قبل هذاك الشيء حبيت برك نديروا قوس اسكو على بالك باللي
le printing machine la machine تاع l'impression 3D ولا non impression normale خدموا واقيلا في 1600 ولا كانت عندهم وحده وما خرجوش لي جورنو تاع الصباح هذيك صباح تقرا لي نيوز وكامل حتى 200 ans plus tard alors qu'ils auraient pu يديروا لي جورنو كي كانت غير كيما خرجت لا ماشين دو بريس فهمني واش حابين نقول لك واش معناتها كي يكون عندك اون انفونسيون لا ميور يوتيليزاسيون تاع الانفونسيون تاعك هذيك اللي تدخل لك لو بلوس دراهم اللي تنفع بزاف ناس نطولوا حنا اوتون كاتر هيومان باش نصيبوها فهمني دوك حنا رانا في هذيك لا سيتوياسيون تاع لي ريزو سوسيو واش معناتها عندك 1000 10000 100000 followers sur YouTube ou Instagram ou là en fait c'est beaucoup d'argent وكنت تعرف كيفاش tu les rentabilises وتفرح كامل الناس ومازالنا شغل autant que humanité ماشي نقول لك autant qu'individu كي تشوف هذوما الناس عندهم une certaine fan base هذيك fan base c'est دراهم شغل بترول انا نهضر على voiture à 1000 chevaux. Je voulais juste faire alors voiture à 1000 chevaux. Je sais mais je comprends l'idée tac je trouve ça fascinant oui c'est non اسمح لك نسمح لك y a pas de souci mais oui c'est fascinant نحب نصوتيو لو سوجي هذا voiture de 1000 chevaux هضرنا عليها في البودكاست اللي فات هضرنا عليها في البودكاست اللي فات كنا حكينا جايزي درت لي حال على تو جايزي على تو جايزي بعد تو جايزي قلت لك باللي تو جايزي c'est un autre délire حاب نحكي 1000 chevaux ما فيش 1000 chevaux c'est une merguez le tout جايزي ماشي 230 واقيلا ولا 240 عنده فيه 200 حتى 300 chevaux ماكسيموم راني نتبع لي ميم تاع سو جور دو كولتور واحد بوست لهم اون سوبرا قال لهم اون رار سوبرا avec 250 chevaux qui n'a pas 1000 chevaux parce que c'est le moteur de Supra le tout Jay-Z ou la loin de Jay-Z c'est des moteurs merguez ما في les standards تاعك I'm offended داك شغل ce qui s'est passé nous qu'à l'époque في الاخر في الجابون les enfants c'est du japonais justement le marché japonais il y avait tellement d'accidents à cause des supercars تاعهم les supercars asiatiques je vais citer aucune parce que gars حطهم هنا كي كنا نهضر خويا on a tellement que les constructeurs c'est même pas le gouvernement les constructeurs تلاقاو هكا في نطاق bon on arrête les moteurs de plus de 300 chevaux ياك نقعدوا عاقلين الناس راهم يموتوا بزاف alors ils ont fait ça sauf que les moteurs هادو مالهم يخرجوهم c'est des moteurs bridés qui sont capables de bien plus sauf que stock كانوا يخرجوا هكذاك c'est pour ça que tu trouves un Stu Jay-Z اللي ما يتكسرش واللي يقدر يخرج لك jusqu'à 1000 chevaux la voiture عيطوا له gentleman agreement لاك تحكي عليه جنتلمان اجريمنت خرجت على جذب ميد نايت كلاب وهذوك الجايحين هذوك ميد نايت كلاب دقيقه مي الميد نايت كلاب من تحت لتحت سي او سي لي كونستركتور سي لي كونستركتور ميد نايت كلاب c'était des gens avec des costards عندهم دراهم تسيبهم دي شيروجيان تسيبهم هادي دي ماركتور اكسيتيرا اللي في طوكيو ماركتور يدخل دراهم وتسيبهم ثاني هذوك اتش كي اس كيس عباك شنو هما سي اللي يخدموا لي بوجي نورمالمون يخدموا لي بوجي يخدموا لي توربو يخدموا لي كومبريسور يخدموا هادو يخدموا دي بياس تاع لوطوموبيل اللي تحطهم لوطوموبيل تاعك سي دي بياس بيرفورمانس يقولوا دي بياس بيرفورمانس فوالا وكانوا يتيستيوهم في الوانغان يعيطوا لهم لوطوروت تاعهم هذيك شوتوكو لوطوروت تاعهم يعيطوا لها شوتوكو تروح ما بين طوكيو واسمها اللي قدام طوكيو كيوتو je pense non enfin je sais ما نعرفهاش jamais مشيتها نافري طوكيو ما ناخذ انا تاع زيرالدا مي كانوا يحكموا طوموبيلات ويتمشوا بهم 350 km/h ستابل ما يحبطش تحتها non le but c'était ça pendant 20 minutes هو يتمشى 350 ماشي قال يمس 350 ويعاود يحبط le but c'était ça c'était de la performance optimale la voiture iconique اللي معروفه تاعهم c'était la Porsche 911 كان عندهم une Porsche 911 فيها 1000 شيفو وفيها من قدام واحد الخمسه ولا سته لي فار كبار هذوك غالي تاع غالي هكايا قال لك باش الناس يشوفوها من بعيد جايه ويبعدوا لها تخليها شتا ديك تاع كي تكون جايز وتفلاشي هو ما يرابلي شوي هو من بعيد داير بروجيكتور قيسك سخانه كامل راه جايز ولا بوليس ما يتبعوهمش ما يقدروش كيما في الفيلم طوكيو دريفت سي ان تري موفي فيلم على كل حال بصح انا كي كنت صغير كاع كي كنا صغار حشاهلنا شحالي نوز افيولي سي با سا لا كولتور دريفت وشنو هو عندك ان فيلم شباب تاع لي فواتور عطيني ان فيلم que tu trouves bien film de voiture qui est
شفت لي ديرني فيلم دو فواتور هوليووديان اللي خرجوا راش و فورد فيرسس فيراري. C'est exactement ce que j'allais te dire. هاد les deux films, la bande annonce تاعهم mais ما شفتهمش. Mais je me dis que oui. Matthew McConaughey في الاخر في فورد وي. ماشي ماتيو. Si. شكون باتمان. كريستيان اي بيل. كريستيان بيل بلوتو. ما كوناي شكون؟ ماكونوي اللي يلعب انترستيلر. نو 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 نو. C'est pas les mêmes. وولف اوف وول ستريت شفتهم. C'est pas les mêmes. صح c'est Christian Bale c'est là. كريستيان بيل باتمان. وولف اوف وول ستريت. On me dit dans l'oreillette. نو نو نو. Ah oui c'est vrai. المهم هو هذاك البنادم في لو رول هذاك وي. واسمو لو بيلوت اللي كي ل'a interprété. Aucune idée. Aucune culture هذاك الشيء. انا نسيت تبعت ليستوار تاع فورد فيرسس فيراري. وانا تبعت لو بودكاست تاع دونات ميديا اللي يحكي عليها سي واحد 4 heures de pur délire. C'était le premier podcast, c'était la vie تاع انزو فيراري. Past gas. Ouais. لا في تاع انزو فيراري داروا كوكسينال مع ادولف هتلر وكذا وداروا بزاف داروا على لي بوزوزوكو حكاو عليهم. لي بوزوزوكو وي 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 داروا على الميد نايت كلاب تانيت. داروا تعلمت كلش على ميد نايت كلاب من عندهم. parce qu'ils ont fait une grosse série داروا في باست غاز وداروا même un épisode وقيلا ماشي بامبر تو بامبر نسيت واش l'émission. Ouais. Mais عندهم une émission داروا عليها. L'un des derniers podcasts اللي هضروا عليه c'était Isle of Man. سمع بها؟ هذه Isle of Man. Isle of Man. C'est quoi ce délire تاع Isle of Man؟ واش التمسخير هذا؟ L'île de Man. L'île de Man عيطنا. ولا l'île de l'homme. de l'homme. ايه الطريق تاع ريف هكايا فيها 50 كيلومتر لي موتو يجوزوا عليها 300 400 نورمال. شايف دي فيديو شويه سي امبرسيونون تاع راهو في فيراج ميل ومن بعد يصوتي يميل من الجهه الاخرى يميل وهو مصوتي ومام راسو يجوز على بوتو الكتريك هكا كلكو سنتيمتر. سي كوا سي 250 بيرسون ماتوا في 100 سنه ماشي بزاف مازال ماشي بزاف نورمال. الناس عايشين عند الطريق اللي يديروا فيها هذيك لاكورس. امبارح نسمع في البودكاست هذاك قال لك باغ اكزومبل اون فامي يشوفوا موطوات هكا يجوزوا قدام الجاردن تاعهم ا سيغتان مومون ان سويدوا كراشا في الجاردن تاعهم ومات. ومع داك شغل جاو ليهم الناس قال لهم بلي رفدوا علينا الموتار تاعكم هذا ميت. قال لهم بو با نرفدوه باسكو يديروا في لي زيسي ما نقدروش نحبسوا لا سيونس ديسي باش نرفدوا. دونك داروه دون ان ساشي غلقوا عليه وخلاوه تماك ولا فامي هذيك شغل غلقوا البيبان غلقوا التواقي وخباو ولادهم. انا حاب حاجه نفهمها كيفاش لو سبور ميكانيك ان جينيرال سي دونجور. بون لا كورس دو فواتور نقصت شويه ولات دو بلوز ان بلوس. كورس دو فواتور ماك داخل اون كاج تو فوالا شفنا دي كراش تاع لي غالي ولا تاع فورمولا 1 اكسيتيرا وين تقول هذا السيد سي بون ماشي راح يخرج مي فينالمون ترونكيل. بس لا موتو ما عندك والو. ما عندك والو انت ماكش ميم با لاصق في الموتو تاعك. وي ما عندكش اون سانتور دو سيكوريتي طرفتك والو. دونك ديجا الضربات تجي فيك ما تجيش باغ شوك ولا تجي فيك. دونك كيفاش لا بوبولاسيون تاع ليل دو مون قال الشعبي ils acceptent زعما ça ramène de l'argent bon si c'est vrai c'est vrai c'est كنت نسمع بها انت ليل دو مون كان ماشي الموطوات صح سي بوسيبل كو كامل لي توريست اللي يروحوا تما كيروحوا عجل لا كورس avant la course pendant la course après la course. ouais c'est un festival. وهذاك لو غا اللي عنده دار قادر يكري دارو بون فوالا شميت باندر شموت مات هنا موت الى موت ايسي دير لو ستاتيو عمروها لي ستاتيو قال لك عمروها لي ستاتيو الله يرحمه على كل حال الله يرحمهم لي 255 كي دونجور تاع دي ستاتيو تاع ناس ماتوا وين ماتوا تو باش يموتوا اخرين على لي ستاتيو تاعهم ستاتيو فيزي تو دونك هادوما لي فواتور اللي فيهم 1000 شيفو قال. C'est vrai que je connais encore une Skyline GTR qui est une voiture à la base qui tourne très bien, qui est assez confortable, les virages تحكم روحها وكامل. C'est une voiture de grippe. qui ترجعها 1000 chevaux tout est catastrophique. C'est vrai que tout il y a l'accélère. Ça dépend, tu as le réglage تاعك. انا je m'y connais pas, je suis pas un mécanicien. Attends, je m'y connais pas. Mais وكان زعما تجيب une AMG فيها 500 chevaux وتجيب une GTR Skyline اللي فيها 1000 شوفو تحطهم دون ان سيركوي لا ام جي تربح باسكو لا ام جي هذيك شغل ديبونساو عليها دراهم كحل غير في الريشيرش ديفلوبمون تاعها باش في الفيراج التورن بيان جو دير اذا لا ماكلارين بي 1 فيها 900 شوفو
وانت جبت une GTR اللي فيها 1000 chevaux c'est qu'il y a un problème فهمني un peu où je vais en venir et pourtant la McLaren P1 ماشي شاده روحها وماشي هكذا donc je me demande هذوما تاع فيلبروكان نعاودو نقولوا فيلبروكان حابين يديروا لا فيات هذيك حبوا يديروا سي ان ديليغ هو على كل حال كيفاش حتخرج هاد العبده هذه جو سي با تبعهم خو انا نتبع فيهم Ouais, c'est. Non, il te bat fait moi j'adhère au délire مسخره دوك نلونسي كانيوت لادا ما عندناش دراهم سي فو بلي انا حابين نرجعوها ماشي ميشو انا حابين نرجعوها تمشي Ouais, c'est comme tu as dit là, le potentiel تاع العباد هكذا يكونوا عندك 1000 personnes يتبعوك ولا 2000 ولا 10000 100000 c'est magnifique. C'est ça. سي معناتها تقدر تقول لهم اعطيونا دراهم يا لا ماشي غير عطيونا دراهم انا جوني بروفيتي باغ اكزومبل لي جون اللي تبعوني على جلاده فريمون والله ساعدوني بزاف داير الا كاين واحد يشوف دوكا يعطيك الصحه باسكو يقول لك فوالا راني صبت لك اون بياس لا دوزيام لادا اللي شريناها غراس ان فان جا قال لي فوالا كاين اون لادا محطوطه لهنا دوبي اكس طون سوبر نقيه روح تشوفها دابا رحت شفتها لو غا ساعدني في لو بري وشريتها C'était grâce à ça. Oui, je vois. C'est des petits trucs هكذا tu vois. واش صاير لها اللعبه احكي لي قلت لي راك مدبلس شويه منها انا مدبلس منها باسكو شريتها في جانفي لعبت بها حتى بعد حتى لافريل دونك سقت بها صافا وي وين رحت بها غير لتما ماشي بعيد بزاف مي لعبنا بها يا كادر بونجور ديتو مره ولا دو فوا ولا شحال رحنا باللادا لعبنا بها شويه اوف رود شويه باسكو ما كانش كات كات على باز على بالك لي لادا اللي كاين في الجزائر كاع يرجعوهم تراكسيون فان بروبولسيون باسكو لي كاردون تاع لافون يتكسروا باسكو باغي دوكو ينحيو لا بواط دو ترانسفير يبيعوها اكسيتيرا بروبولسيون خير لا نو 4-4 خو 4-4 لو بوت سي دافوار ان باروودور سي دافوار ان تروك وين تو دي هذا جبل انا نقول لك نو هذه طريق صح tu vois j'aime bien ça du coup في افريل ديتها عند ان توليي وداير vous pouvez le voir في لا فيديو اللي درناها غير كيما فريزون وين قصرنا بريفمون عليها ديتها لان توليي وين قعدت عنده 3 موا ما دار كازيمون فيها والو دوكو جي دو نرفدها نديها عند ان اوتر توليي اللي مازالو يمشي بالعقل في خدمه باسكو مازال ما جي با بو نعطي له كاع دراهم اللي لازم نعطيهم باش يبدا tu vois وي اونتر طون انا acheté une donneuse اوكي لي صافي راكم شغل واحد ميت ويعطي لي زورغان تاعو با وي كي يكون عندك ان بروجيكت كار دائما دو بريفيرونس افون داشتي دو لا بيس اسي دو تروفي اون دونر كار باش هذيك لا فواتور تنحي منها كاع واش يصلح تحطهم في جديده سكون في حنا في الجزائر انت علاش راك مدبرس عليها باسكو بور موا سا بري ترو دو طون مي سي سا بروجيكت كار جو سي 10 سنين على بالك نو ماشي حد قعد لك 10 سنين 10 سنين انا جو في اوتر شوز دو ما في جو باتي اون entreprise مثلا je vois elle peut être la base d'une entreprise ouais c'est en train on l'espère على كل حال mais ça a pris trop de temps parce que كنت حاب نخرجها en septembre ou là en maximum en décembre je te propose une aventure دير بها كي تخرج il y en a plein oui propose je te propose une bonne aventure je pense كاين un cratère في حسي رمل ان غرو كراتير عباك شحال لازم لك ايسونس باش تروح لحسي رمل شحال لازم الي شحال بون ماشي حسي رمل انا قالوا لي اضرار 3,600,000 في لادا في ان فيكول ان 6 ولا ان 3 غير كيما رحت لحسي رمل 400,000 الي روتور واش عندك عندي داسيا دوستر رحت الافلو تعرفها اي مي رحت برك وعاود وليت ايوا مي تو با اون 4x4 اصبر نتفاهموا اون دو مي ابري quand tu as un 4x4 ما راح تعطيها لين دروات ديجا شاك بلاصه شابه تحبس فيها وتلعب كي تلعب راح تلعب اون بروميير ماكسيموم دوزيام اوكي وين tu vas bouffer de l'essence والكراتير تاعك سيغتينمون ياكل ان بلان ولا دو سي بور سا اون جينيرال كو لي 4x4 عندهم دي جيريكون زياده داكور شوف انا واش نبروبوزي لك كاين مي 400,000 خلاني يا خو ابي 400,000 انا ناكلهم في سمانه تاع الطوموبيل ان 3 تاعي بون جي ان بتي بروبليم في البابيون مي ناكلهم في سمانه نروح الي روتور لالجي بون يفودري كو تشوفني كيفاش نسوق شغل 400,000 خلاني يا خو انا نمس شحال كاين كيلومتر لالي سي 480 كيلومتر le retour c'est 480 km
كلش راني داير تقدر تقول بالك مينيم ماكسيموم سي وي مي سي با اضرار اصبر افلون انا داير في بالي حاجه اخرى انا نقول لك غير هنا كي نقول لك حسر من معناتها الجلفه الغواط tu vois دونك الغواط بعد من الغواط تزيد تتمشى شويه في الطريق من بعد كي تلحق ان سيغتان بوين تشوفوا في جوجل مابس بعد لازم تخرج اوف رود وتتمشى 30 كيلومتر اوف رود دونك سي با تري تري لوين كي تمشى 30 كيلومتر اوف رود تصيب ان غرو كراتير تاع استيرويد داكور كي براتيكابل باش تهبط فيه تعاود تطلع اذا عندك ان بون 4x4 وي ça a déjà été fait نو لي زالجيريان كامل اللي تاع هذوك لي زوندروا اللي قلت لهم سمعوا وين نروحوا اكسيتيرا قالوا لي ايه دوك لازم نقولوا لي زوتوريتي بلي رانا رايحين اكسيتيرا انا جو كرو با فريمون سا قالوا دي دوزانك ودي لي روت سوكور تاعك ودي جي بي اس وقلع 30 كيلومتر من الطريق جو بونس كو تصيب ريزو سي با فريمون ماشي على بالك ما تصيبش مي تقدر تقول للناس وين راك رايح اذا كش ما كاين تسنى لي سوكور وخلاص tu vois ودي معاك الماء بزاف جو بونس كو سي فيزابل تقدروا تروحوا ديروا ان بتي فلوغ اي مارك فلو سي با لون انا داير في بالي بليك سي لون non c'est pas long c'est pas j'ai comparé الاضرار mais à quel point je connais pas la géographie c'est un des plus gros cratères au monde au monde ah ouais c'est pas تاع درون هذا ماله تاع درون وتاع فيه 5 كيلومتر de diamètre impressionnant 5 كيلومتر عباك واش معناتها شفت كي تشوف البحر ومن بعد وين يخلص البحر هذيك هي 5 كيلومتر كاين واحد السيت زيري اسمه heywhatsthat.com يعطيك دي تروك دي كوردوني بيزار في الارض تروح تشوفهم نو يعطيك انت تقول له وراك بعد هو يعطيك وكان زعما تكون في البحر باغ اكزومبل يعطيك شغل ان سيركل تاع لو بيريمتر تاعك يقول لك هاوليك لوريزون تاعك يخلص عند لو سيركل ومن بعد باغ اكزومبل وكان زعما كاين جبل خارج من مور ولي دولارد tu vois هذاك الجبل اللي يوريه لك بالاحمر tu vois يقول لك فوالا tu peux voir ça aussi exactement donc par exemple heywhatsthat.com vérifie c'est cool sur un laptop par exemple كنت في البحر في شنوا وكنت نشوف شغل اون فيل هكا على لوريزون كي رحت لheywhatsthat.com واش نصيب نصيب هذيك لا فيل شغل البحر يحبط معناتها هذاك لو سيركل راهو هنايا عند البحر ماشي بعيد عليا سيتي كوا لا فيل هذيك بعد هذيك لا فيل سيتي باب الواد دونك سي ا 30 كيلومتر باش باب الواد تعاود تبان باسكو باب الواد شويه عاليه tu vois notre dame etc شويه دونك عاودت خرجت مور لوريزون دونك سي غراس ا سا كو جو سي كو 5 كيلومتر سي داكور دونك هذاك لو كراتير وكان زعما توقف عنده 5 كيلومتر عندك لوريزون دونك ما تشوفش صاحبك من الجهه الاخرى دونك à un certain moment ça peut être ça pourrait être un business تاع الكراتير هذا تاع تدي الناس يخلصوك وتديهم tu vois voilà l'entreprise تاع لا لادا entreprise لادا دول الناس لي كراتير voilà et puis تقدر تماك دير photographie تاع اسماء astrophotographie oui si c'est très loin des sources lumineuses oui كاين un autre site اللي يعطيك noise pollution ماشي noise pollution light pollution j'ai découvert que 300 km مبليده باش ما كانش light pollution زيرو les meilleures conditions حنا مع l'équipe on est en train de prévoir un road trip le Janet entre autres on va faire de l'astrophotographie. D'ailleurs, je le dis en avant-première, il y a des épisodes Skype Skills astrophotographie. On va s'amuser. Donc c'est en fait l'astrophotographie quand le podcast c'est ce qui m'a poussé à faire de la photo. C'est بهذوك les tutoriels, je me suis dit waouh, c'est magnifique. بصح اسمح لي واش اللي ça fait longtemps que tu دير la photo. Ouais. Ça fait plus longtemps que un an par exemple. Oui, balak. Donc بالك قبل كنت دير déjà بديت avec un appareil photo film. بصح قلت لك هذاك ما بديت مي بديت باسكو ما كانش دراهم على ليبوك كانوا كاينين لي 400 دي كانوا هذاك وين خرجوا لي 400 سيتي لي زاني 2000 هذاك الوقت كان كاين لي توتوريال سور يوتيوب تاع استروفوتوغرافي معناتها من تماك صبتهم ولا بلو تار انا شايف كنت نشوف دي توتوريال تاع استروفوتوغرافي بدي جون كانوا يوتيليزيو 40 دي Donc c'était ou 50 D. Quelle année? Je crois que c'était waouh, non, non, sur 50 D, c'était
C'était le top. c'était هذاك عندك 50 دي 50 في الاستروفوتو كان عندهم واحد لو موديول هكذا فونتيلو يتبلاصا منها من كوتي ينحيوا له الانتي اليازين فلتر ولا الانتي يعني فلتر كانوا ينحيوه من فوق الكابتور نسيت باش certaines lumières ما يتافيكتاوش ينحيوه مانويلمون. ينحيوها مانويلمون parce que supprime. Parce qu'il y a une liste de modifications à faire sur le boîtier TAC si tu veux vraiment faire professionnellement l'astrophotographie. كاينه لا دي 800 هي اللي ما فيهاش هذاك الفلتر. معناتها فلتر جاي في الكابتور. ما فيهاش قبل الكابتور. شايفه استرونوجيك. وي هو يدير لي توتوريال اكسترا. كول. ان فيت عندها 2 سمانات كنت صارت لي اون اكسبيريونس اللي وين خفت شغل خافت زيري. واش خفت؟ كنت وليت هكا خايف وحبيت شغل جو لاس تو تومبي et j'ai eu certains encouragements من عند الجماعه اللي كانوا حطينا لي تيليسكوب au milieu de nulle part بس ماشي au milieu de nulle part فوق مزرعه. باسكو الكراغ اللي هو سونتر دو ريشيرش تاع لاسترونومي في الجزائر دار ان سيغتان ايفينمون كان يسحق لي زاسترونوم اماتور باش يعاونوه يديروا une collecte d'informations sur un certain astéroïde là où جايز فوق السما تاع الجزائر. دونك لاستيرويد هذاك مظلام ما يديش لا لوميير دونك باش نقدروا تشوفوا لازم تروح بلاصه لازم هو يغطي لك نجوم. دونك على بالنا باغ اكزومبل باللي نهار 3 على 9:30 هذيك النجمه تطفى باسكو لاستيرويد هذاك جايز عليها تطفى بوان لابس دو طون صغير تطفى بوندون 5 سكوند وانت عندك ان كرونومتر تك تك وتبعث لهم شحال الوقت طفى بعدها هما يفون comparer les temps ما بين نتايا وصحابك ولا بعيد عليك 10 كيلومتر اكسيتيرا comparer les infos ولا les informations اللي جابهم في اسبانيا وفي طاليان وفي فرنسا وفي هذه pour avoir une idée sur الشكل تاع الاستيرويد هذا شحال لا فيتاس تاعو واش راح يطيح علينا اكسيتيرا. Donc c'était ça le but تاع l'événement هذا. صبنا رحنا à 9h30 du soir بالجمعة بالسبت في الليل قبل الكونفينمون. C'était غير كيما il y a 2 semaines. Oui, قبل le nouveau confinement. Et شغل الظلمة ما تشوف والو راني نسوق قافلو. وي الظلمة ماني نشوف والو قالوا لي هاليك لي كوردوني جي بي اس وين نحبسوا وين نحطوا لي تيليسكوب ولازم صرحت بالكات كات. سي بور صا رحت كات كات اونفا ما حقيتهاش فريمون مي بون شغل كنا نحبسوا بعد كي نخرجوا نصيبوا مزرعه شغل محروثه هذيك الارض ودوكا انا جو تروفي با سا لوجيك نحط لي تيليسكوب تاعي فوق ارض محروثه. وعلاش؟ على خاطرش كاين مولاها يجي ليا يقول لي واش راك دير هنا اكسيتيرا. ا سيغتان مومون صبنا بلي ما كاش بلاصه ماشي محروثه شغل اوتور دو نو هادي كيلومتر معناتها كان زعما تزيد بعد اكثر تخرج من لي كوردوني جي بي اس هذوك وين تشوف النجمه هذيك منهم. الوغ صبنا دار رحنا سقسيناهم ما كان حتى واحد فيها. كنت لحقت 9 ونيتي اوبليجي نحطوا لي تيليسكوب وخلاص. سقسيتهم قلت لهم كيف درنا قالوا لي خلاص اون ريسك. قلت لهم كاين كيفاه يجي لينا مول الارض بالمكحله ويتيري قبل ما يهضر باسكو ايماجين انت عندك اون تير تساكن في افلو انت وجدودك وجدود جدودك مع الاخر تصيب واحد حاط لك دي تريبيي انورم بيتي بلونديني بيتي بلونديني qui vient s'aventurer à Aflou. يا دني يمك que je vais te canarder. دونك تريبيي عاودنا ولينا طولنا باش ولينا صح ولينا كمان باسكو الطريق تاع افلو بعيده اكزاكتومون من افلو ولينا البليده استقهوينا باسكو حبسوا لي كاميرا تكيفنا بس مازمش تقول ما نقدروش نتكيفوا لازم نقولوا ما نتكيفوش. بعد دوكا عاودنا ولينا الافلو ديماراو لي كاميرا وتريبيي تاع التلسكوب نحط دون لا بور بالليك مول الارض تاع افلو يخرج لنا بالمكحله ويصيدنا كي الحمامه. واش رايك؟ دونك كنت خايف على الطوموبيل وكنت خايف على لي تيليسكوب اللي كنا حاطينهم. شاك تيليسكوب يتباع 25 مليون كان عندنا تيليسكوب ب 50 مليون شغل اللي يطيح راحت 50 مليون يكسروه راحت 50 مليون. طوموبيله ثاني تيجوزوا هاك الظلمه كاين فيها يحبسوا ناس يقدروا يسرقونا ما عندناش avec quoi on peut se défendre وكامل اللي كنت معاهم انا نيش على كل حال. دونك vu que انت الفا tu aurais pu te sortir de la mouise mais هما ما تقدرش تدافع عليهم. vu que انا الفا
انا هو اللي كنت نديسيدي كيفاش نديرو وين نحطو على وراه الدونجي وراه ماشي دونجي وهما كانوا ان شاء الله جوست اوكي عين نخدموا قلت لهم بلي كاين دونجي هنا لو فيك قلت لهم انا كاين دونجي سا ما روندو الفا فهمني ايه قلت لك خفت بزاف وقلت لهم بلي نروحوا قلت لهم ما نقعدوش وما نديروش العفسه تاعنا ونفدوا دوزنا ونروحوا بصح قلت لهم انا سي سكو جو فوت كاسكو فو فوتي نتوما ولو فوت هما ايزون فوتي لا بلوبار قالوا نقعدوا اون برون ريسك دونك معليش قعدنا وحطينا لي تيليسكوب وفيزينا هذيك النجمه هذيك ما تقدرش تشوفها بعينك وباش تحكمها بالتلسكوب سي تري ديفيسيل بعد باش تقعد تشوف فيها بالتلسكوب تانيت واعره لحقت 9:30 هي اوت 31 دقيقه تطفى هذيك النجمه 9h30 غاري بيك اب هيلوكس وخرجوا منه 4 ولا 5 رجال هكذا انا قلت جو مو كونسونطر سور ليتوال تاعنا نشوفها تطفى وتعاود تشعل ونخلي جماعتي هذوك يهضر معاهم مي فينالمون جاست بيان واش راكم ديروا هنا وشنو هذا اكسيتيرا قالوا لا لا ودوك نفهموكم وفهموهم وفينالمون ايزون كومبري باللي هذا تاع علم وتاع خدمه وتاع هكا ايزون ريسبكتي سا عضونا باش نفطروا باش نتعشاو عندهم وباش نباتوا عندهم مي قعدنا اتونسيون تبات اتونسيون تبات بون با كنت علموها لكش كي كنت صغير انا عندي عفسه تاع نبات تبات t'as blindé mal. Là, il faut faire attention. Oui, c'est vrai. Quoique les gens à Barra, ils sont. Korama ou c'est magnifique. Oui, moi c'est bâche les Algérois. Hein? C'est vraiment les Algérois. Donc, quand لك ساعة ونص وحنا نوليو لهم في القمرة في التلسكوب ولينا لهم مارس في التلسكوب جوبيتر في التلسكوب donc c'était شغل un traitement VIP donc ça c'était bien. C'était soit ça soit il vous casse la gueule. Exactement. Viens je te montre la lune s'il te plaît ne me casse pas la gueule. La lune. Hack la lune. Hack le tiens. أنا حكمتك مش حتى ليديتين قلت لك هاد الخطأ تاعك تضحك تاعك تطول في الضحك انا نضحك خالص ما لا ذا سيجوي كنت خايف بون بلو واحد قالنا حبيب بك نعرف حاجه قالنا اسكو الارض تدور على الشمس ولا الشمس تدور على الارض قلنا له الارض تدور على الشمس قالنا يعطيكم الصحه تو سكو جو فولي سافوار ملي كنت صغير les gens simples demandent peu de choses à la oui ils sont satisfaits par peu du coup voilà ça ونص من بعد فهمتوا بليك الشمس سي اون اكسبلوزيون انفيني وبليك لا بس كان تحبس ان ميكرو سكوند سي فيني ايه ça arrive ايه هذه ثاني واقيلا لانفيني نو قلت لك كان كاين جون معاهم 18 فهمتوا القمره وشنو هي وعلاش القمره جايه هكذاك وعلاش فيها ديك خاطر الارض ما فيهاش ديك خاطر اكسيتيرا لحقنا لاتموسفير ولحقنا هذه شغل سيتي دو لا فولغاريزاسيون ساينتيفيك ils étaient contents. واش ما تلونسيش اون شين يوتيوب هكا سايكولد بودكاست سيتي سوبوزي اتر صح حتى ديريفي رحنا بعيد عاودوا لي لي بودكاست سا سو في راكش تتبع زيريا كاين دي زيبيزود فولغاريزاسيون لي زيبيزود تاعي ما نشوفهمش مسخربيه Donc, en général, quand tu es créateur sur YouTube, tu consommes pas trop YouTube. Ou là, tu consommes YouTube dans un domaine précis. Tu peux travailler dans le domaine tag. Domaine خارج على domaine tag. Non, du tout. Par exemple, là, qui نشوف YouTube تاعي وش حسب. C'est ثلاثة عفايس. C'est beaucoup de voitures. Okay. Beaucoup de chaînes autres qui m'a donné Media, Villebrequin, etc. qui parlent, qui font de la vulgarisation sur tout ce qui est voiture, etc. C'est tout ce qui est vidéographie, etc. Que ce soit des tutoriels باش نتعلم انا ولا des tutoriels باش انا نقدر نعلم الناس tu vois باش نكتب لي سكريبت تاعي. Ou troisième c'est mon péché mignon c'est des jeux. راني نلعب تلعب بزاف Warzone. Oh purée ouais. Tu veux qu'on en parle? Si tu veux. انا نقدر ندير لك بودكاست 4 سوايع وانا نحكيك على لي لود اوت تاع Warzone على كل نجيو انا وسامي. On pourrait parler que de ça. Bah tu sais quoi, donc je vais l'installer باش ندخل معاكم. أرواح. Si t'as une bonne machine, vas-y. J'ai une machine assez bien, machine vraiment bonne, mais مرحبا. On t'utilisera pour avoir des lobbies faciles. يدرا واش معناتها هذه. Ça veut dire qu'on aura des gens aussi nuls que toi le jeu contre nous.
باش تربحوا دراهم ولي بوان. Non, mais je sais pas, c'est juste pour massacrer des gens, c'est plus pour la tuerie, tu vois. اوكي انا نتخبى بزاف. Bah ouais, ça c'est bien, continue comme ça. On a besoin de toi comme ça. غير كيما جا لعب معنا واحد ما دار والو في لا بارتي. On était في une escouade تاع 3 هو دوكو ما كانش كنا زوج contre des équipes de 3. Bah tellement le KD تاعو le ratio KD تاعو كان حابط qu'on a massacré quasiment tout le lobby بلا ما يلعب معنا هو, tu vois. انا هكا تصالي ندخل مع ناس يعرفوا يلعبوا اني احنا ما نعرفوش نلعبوا. on est des joueurs basiques. Ouais. ما نلعبش بزاف انا لي كونتر سترايك وهذوما لي مي راني نلعب دوكا ريد ريدمشن 2. arrête انا نحب نلعب وانا جي با بي ما حقلوش في الجيم باس مانيش قادر نشريه مانيش حاب نشريه باسكو لو كان نشريه على بالي بليك ني سكاي كام سكيلز ني ريد زون ني انا ني مرتي ما تشوفني tu vois. نلصق. انا عايشين في الجزائر على بالك وشنو انا صارت لي خطره جا شي ان جو خطره واحده في حياتي. نو مي تشريه ب 90000 tu vois. نو نعطيه لك انا عندي 10 جور. ايه بصح تعطيه ب 900 il faut le compte تاني. Non, tu l'installes direct et c'est craqué et tu joues. Ah sur PC. انا نحكي على اكس بوكس. انا لي جو هذوك نحب نلعبهم sur اكس بوكس. اسمع خو دقيقه باش نفهمك. انا عندي ستاسيون مونتاج شريتها من عند تيكسيو سبونسور غراتوي سبونسوريزي سي ان سبونسور تلحقش. بريف لا ستاسيون مونتاج تاعي حلفت ما نشطالي فيها اوكان جو. هاك تلعب فيها وارزون جوستومون كنت نلعب وارزون في الاكس بوكس tu vois. كنت الاز انتيك مي فيك مانات انا خاطيني. كيف تقدر تفيزي بلا مانات؟ سي نول خو سي نول تالمون سي نول دارهم عفسه يعيطوا لها فيزي اوتوماتيكمون. ماشي شغل سي اون ايد على فيزي tu vois. كي تكون قريب يدنيك يوصلك للجوار تالمون سي نول tu vois. سي الايم اوتو ايم ولا شي ماشي اوتو ايم فان بريف ايم اسيست يعيطوا ايم اسيست مي سي نول خو. هكاك ماكش تقتل فيها هكاك الجو. نو مي سي دور تاني بالايم اسيست سي دور. شغل بلا سوري تفليكي هكا تخرج فيها يا بلان دو تروك سامبا. اون بليس انا موالف نلعب سي اف كنت نلعب سي اس دونك كاع لي ريفلكس تاعي في كلافي. دوكو كي سويتشيت من اكس بوكس 1 للبي سي ديجا لي غرافيزم سي دو لا ميرد في اكس بوكس. ياكم تلعبوا في وارزون في اكس بوكس و بي اس 4 عم يتقبوا عينيهم. بصح كاين دو بون جو في بي اس 4 اللي ما كانش بي سي. يا ان بون فونتيلو تاني في لا بي اس 4. كي حطيتها في بيتي سخنت ولا ما نسحقش سخنت وعندك حاسه كيما هذا. وي عندنا واحد صاحبنا هكا عادل يراك تسمع خو كي يهضر معاك تسمع لاندوشين من سي لي زيليكو تاع الفيتنام كدا. ايه دوكو كاين غير وارزون جو با جوي ان اوتر جو في الاخر بيس وارزون شغل دو فوا بار جور جو مي دي بوتان جو ديزانستالي. جو ديزانستالي. عباك فاش راني نلعب ريد ديد كيفاش راني نلعبو افيك لا مانات اكس بوكس اي لا سوري. جو سوي لو بروميير اتر هومان افوار في سا. ما كاينش واحد دارها قبل مني باسكو سي كون ولا يبقى نقول لك حاجه سي لوجيك على خاطرش كي تلعب الكونترولور بور فير نيمبورت كوا في ريد ديد ولا في ان جو جي تي ا ولا روكسا tout marche très bien. Ça, à part pour viser. Parce que tu vises, لازم لك une souris باش tu vises bien. Oui. Donc je could كاع لي اف بي اس ولا quand il dégaine الكابوس تاعو انا جو dégaine la souris. فهمني؟ لا سوري لا انا متكسل في المطرح تاعي وداير بلاتفورم دايرها في الجيب ثاني لا سوري فدايرها قدامي ديرها في الجيب صافي شي لا دير لها سيمولاسيون. وي دوكو عندي يعني اون دوزيام في كي مات لي العود تاعي بكيت. ريد ديد ينسيك باللي انت تزيري على بالك honnêtement. Si tu perds pied mais la réalité c'est dur. C'est tellement où les jeux ils deviennent dangereux. Oui. Tellement où tu tires على خوك tu vois. بلا سوري تاعك. Bah ouais. صارت لي انا plusieurs fois تاع لو truc تاع tu perds pied مع la réalité. كي نكون مونتاج هكذايا نروح راني نخدم هكذا نصيب اون تاش نوار هكا في ليماج تاعي نحكم لوتي طون بونسي نحيها بعد ندير هكا نصيبها دبانه. تشوف صرات لعبتها بزاف سورتو كي تقعد بزاف وانت قدام ان اكرون سي دور خو تحس روحك بليك شغل ما جي با فريمون اكسبيريونس مع هادي باسكو ندبرس وكنقعد بزاف في الدار. انا وكنقعد بزاف في الدار. انا نقدر ما نقدرش انا نقدر نقعد 3 4 جور عشت بيان انت في الكونفينمون.
تما تسميها معيشه هذيك عشت فيها تسميها معيشه. كان عندي بزاف صحابي اللي يقولوا لي لا ولازم كونفينمون كامل صح شغل انت من بكري وانت كونفينمون شغل ماشي حتى داروها. انا نخرج من الدار بور دو تروك يا الخدمه يا بور فوار سيغتان كونار نتلاقى بهم ما كنشربوا اتاي هبه ماشي هبه نو. دونك وي سي جوست جون باش نتلاقى مع صحابي سي تري بريف ما شحال طولوش 2 3 heures 4 heures. هذيك ماشي طويله enfin c'est rien quand tu le fais 2 fois par semaine là une fois par semaine. c'est pas beaucoup. ولا باش نخدم كيف لحقنا لهاد لا ديسكوسيون في لي جو شحال قعدت انت اللي جبتها نهضروا على افلو كنا اي وي افلو كي كملنا معاهم دخلنا للكون وين كاين هذاك ليفينمون تلاقينا مع دوطخ زيكيب اللي داروا لا ميم شوز ايبان ليكيب تاع بجايه ايفيكتيفمون خرجوا لهم مكحل ويافي دي في معاهم وداروا لهم مكحله في راسها وقالوا لها واش راكي ديري هنا سي دي فو هذيك اكسيتيرا باسكو قال لهم راكم تحفروا في بئر. واو سي انو ديليغ في جايات تحفرش بير في جايات اتونسيون نو مول الارض قال البجاويين راكم تحفروا في بئر وجماعه هذوك تاع بجايه بون ماشي كانوا في بجايه سي ليكيب كي ريبريزونت بجايه داكور سي موا كي ناني ما فهمتش مليح دونك كي راحوا في افلو حطوا لي تيليسكوب تاعهم 10 كيلومتر علينا. Ils avaient le même, ils étaient dans le même danger. وطاحوا فيه تاع خرجوا ليهم du coup قالوا لهم راكم vous utilisez une sonde ولا باش تحفروا بها. Exactement. قالوا راكم حابين تحفروا في الارض تاعنا ونتيريو عليكم وراكم تسرقوا لنا في whatever. Ils ont pas expliqué مليح. وهذوك بجاويين شويه نقولها لك من الاخر ils sont pas diplomates. كنت طاحوا عليهم خشان تاع راك تصور فيا وانت على دير هكذا جايين شو القبايل راك شايف غدوا ليماج وصبر بورتون هما زعما ليبيرو وصور وين حبيت دورها ليش بوليتيك نحم والديك انا شو با الجون دو شو ابو ما نامن ني بلا بوليتيك ني بلا ريليجيون ني بلا والو. باش تامن انت باش تامن يا اخو نامن جو سي با انا نامن بروحي تو واش معناتها امن بوش نامن عباك كي تقول لي نامن بروحك عباك واش معناتها تامن باللي شغل تي دون ان جو فيديو واش ايلون ماسك مي اوف لاين ما تلعبش ملتي نو مي سي سا سي سا شوف بي سي سي دي بلاير باش نفهمك بيرسوناج تاعي انا راك شايف بيرسو تاعي لي ستات تاعو باينين ساعه لي ستات تاعو 1m80 لي يو بلو شعره طويل يوزن 81 حتى 90 كيلو جو سي با سا ديبون سي ان musulman musicien il fait de la vidéo et de la photo et il aime sa femme راك شايف يحبس التم الانتراكسيون مع الغاشي سي شد مد راك شايف معناتها شد مد شغل عندك قرعامه نحب نشريها ب 2000 هاك 2000 اعطي لي قرعامه السلام عليكم معناتها شو براغماتيك ما ندخلش روحي فيك زعما انت مسلم سني شيعي كذا انا تاني مي جو مون فو ما تدخلش روحك فيا ما ندخلش روحي فيك شايف بصح قلت لك شو نامن بوالو سا با دير ما نامنش بربي ولا ما نامنش بالجزائر ولا ما نامنش بلا ديموكراسي ولا سي جوست كو جون اي ريان ا باتر معناتها ديروا واش حبيتوا انا ديروا واش حبيتوا مي ما تدخلوش روحكم فيا سي سا مي ما تقدرش باسكو وكان زعما tu n'imposes pas les idées تاعك على المجتمع تاعك. Moi j'impose mes idées. Non, je veux dire si tu imposes mais au moins tu fais la promotion de ton style de vie. Voilà, je fais la promotion. Je t'explique quoi là. Parce que tu ne peux pas être le seul dans une société à vivre لازم لك une certaine protection. باش تنتمي لكاش عفسه لازم لك une certaine protection. وعلاش معناتها كان زعما تي لو سول ستريت فوتوغرافر في الجزائر لا بوليس تلفدك بصح كان زعما يكون كاين بزاف ستريت فوتوغرافرز في الجزائر موافين نشوفوهم كل يوم وشحال تعيا تلفدهم وتكره منهم تشوف واش حابين نقول لك من بعد دونك فيها اون سيغتان ان سيغتان انستانت سيرفي كي تروح الانسان بدا تغالب فيه وتقول له لا ولا ديموكراسي ماشي مليحه ولا مليحه اكسيتيرا تشوف واش حابين نقول لك بصح علاش بوركوا اسكو جي انتراجير مع عباد هذه لا كيسيون وعلاش عليك انا في حياتي انا شو نعطيك عفسه انا في حياتي راك شايف انت في حياتك باغ واش تحق تريسبيري تحق تاكل تحق دير هذوك العفايس وترقد
لا صح بزاف حاجات لا بيراميد لا بيراميد انا لتحت نبداو من التحت خلينا اوكي لا باز ما نطلعوش يعني ما كملتهاش لا باز للطرف مي راح يا اخوك في تيير موند حط رجليك في الماء بارد راك في تيير موند اسيوري هادو ما تنجح ديجا راك ماسيوريهم كاين واحد ماش ماسيوري وشنو هو نو هذوك العفايس تخراو تبول حشمت برك نقولهم هذيك الاخرى سي تو ريبرودوير كاع يطلع شويه في لايرشي تاع سي لا باز بوغ توا بالك انا جو فو دونك الا سي لا باز نعاودو نقولوا لانستا انيمال ولازم لي دراري باش نكمل لا جينيتيك تاعي ماشي فورسيمون دراري مي بون ديزاكتيفيتي سبورتيف خليني نكمل في الاخر راحت لي ليدي ديجا نعيان البوبليك هاو يضحك البوبليك هاو يضحك عليك جي لامبريسيون ضحكوا عليه فوالا صح باسكو ضحكوا عليا نضر لكم عند البودكاست انا لازم ناسيوري هادوما شايف ناسيوري هادوما باش نطلع على الاخر لا بروشين ايتاب سي كوا في لا بيراميد هذيك بور توا انا عطيت لك الاولين لا بروشين ايتاب لا سيكوريتي هذيك بون وي لا بروشين ايتاب تقدر تقول باسكو هادوما اللي سميتهم سي كيلكو بار سي لا سيكوريتي اليمونتير لا سيكوريتي دراهم تو واش حبيت نو مي هادو داخله فيهم بون دراهم سي كلير باسكو باش تبات لازم لك تكري باش تاكل لازم لك تاكل تشري كي تقول باللي باش تاكل معناتها عندك دي بيدجي تو دير دراهم زياده باش دير لي اوبي تاعك باش ندير لي اوبي تاعي باش ما نكزيستيش باش ناكل خلاص اي تسينيالي باتري تاعي لا تقدر تبدلها بلا ما نحبسو نو نقدروا ما نحبسوش تو شونج لا باتري عطيني من باتري و ايه باش تطلع لي اوبي اللي نسموهم زعما نقولوا احنا لي اوبي تاعنا سي كوا سي لا فوتوغرافي لا فيديو صوالح معليش نحيها تفاصيل حط فيها لا قصدي الكاميرا تنحها ما تقولش ايه تنحيها و يوك حط تفاصيل سيها جو سي با ابارامون كاع مديشارجين Je pense que tu vas faire un cut لهنا وراح ندخلوا في ليدي هذه ولا اوكي باش يشوفوك كمل انقطاعات الجزائر دونك طلعنا في لا بيراميد وصلنا للهوبي ياك الهوبي تاعك وتاعي اون فا دير سي لا فوتوغرافي اون فا دير كو سي لا ستريت فوتو شايف كي ديرو تفرح وي بوين هذا واش يجيب نو نسحق حاجات اخرين لا كي دير الهوبي تاعك تفرح هذا واش يجيب لك الهوبي وي تفرح تو ان سونتيمون تاع وين خشين و تا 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 الى باغ اكزومبل الهوبي تاعي سي لا ستريت فوتوغرافي وشد باللي فيه مشاكل اون غرو مع لا بوليس مع الشعب وكاع وي نحبسو معناتها je me cherche un autre hobby tu en es capable j'en suis capable et je l'ai fait شحال عندها ما درت لا ستريت فوتو انا شبت لي كيشقيني و وي سي ليترالمون سا سي يشقيني يدير لي مشاكل وكاع علاش ما نروحش نربي النمل c'est bien que tu arrives à faire ça tout simplement parce que tu راك عايش في بلاصه وين يفرضوا عليك بزاف عفايس وعلاش tu vas à l'encontre de ces genres de trucs قرا ديدرو جاك لو فاتاليست انا باغ اكزومبل تاع شو صرات معليش جو في شونجي جو فير سا بالبلاص نورمال اوكي ça te rend la vie beaucoup plus facile ça me simplifie la vie تحير كيفاش j'étais pas frustré ولا لا tu apprends à enlever هذاك لو سنتيمون دو فرستراسيون كيما كاين عباد ما يحسوش بلامور ما يحسوش بالجوع ما يحسوش بالبرد ما يحسوش تقدر ما تحسش لا فرستراسيون تولي بنادم كول على بالك انا جو سوي فرستري غير لو في كو جو ني با بورش باغ اكزومبل ما عنديش اون بورش سا مو فرستر ديل ويز ات اي ديل ويز كابابل تعيش حياتك كامل بلا بورش اسكو حاب تعيش حياتك فرستري change ça خو parce que c'est plus facile de ne pas être frustré que d'acheter une Porsche راك شايف صح بصح وكان زعما نسي نحي لا فرستراسيون هذيك لا فرستراسيون تزيد بالك تزيد ان سيغتان مومون بعدا تروح بالك جو سي با با وي سي سا مي باسكو عباك زعما تحصل لك كان تدخل لك عفسه في يدك اون فلاش ولا سي تنحيها لا دولور تزيد بصح كي تنحيها كاع تبرا وي مي جاسوم لي لا اسوم وعيش حياه ممله ولا او كونترير بيان ديناميك وين يرفدوك بزاف لا بوليس وتقدر تحكيها لصحابك وتقول واه انا هكذا وانا راني عايش حياتي كون نلعب ريد داد باسكو بزاف حكينا ديجا عليها هذه مي بزاف ناس يقولوا لي تصور سيت فوتوغرافي وتصور الناس ولا تصور غير لي باتيمون لو غاش هذاك سي بيان انا عشته واحد شايف هاد لا فوتو جو لي بري ان 0.5 سكوند وي وقدرت اكمل هذيك ماشي فلو نعملنا كذا ومن بعد 5 ans après non mais je veux dire le fait que تصور الناس ou le fait que كاين كيفاش لا بوليس يرفدوك
ايه D'accord. سي دو لادرينالين وانا شو كيما تمشي بوغاتي فيرون 400 كيلومتر ولا ما ايه هذيك عباك كيما قلت لك قبيله سي با بور لادرينالين انا اللي نمشي افيك اون بوغاتي باسكو لا بوغاتي فايرون تمشي بها 400 كيلومتر ولا اون 205 تمشي بها 90 كيلومتر 90 كيلومتر 205 بالك سي تا بلوس دادرينالين وي البارح دوبليت ان سيكليست كنت بالطونوبيل جست على ان سيكليست كان حاكم الفيلو تاعو حابط او ماكسيموم اون ديريكت شغل كان يتمشى 300 كيلومتر انا جي ان فيلو دو كورس ولا دو روت ولا اي موالف نمشي به جوسكا 80 كيلومتر سا ميت اريفي بليزيور فوا با وي اي يافيشي لك عندك عندي جي بي اس بعد بلو تار نروح نشوف غراف اكسيتيرا وعلى بالي جو سي سكو سي كي تكون تمشى 50 60 70 كيلومتر اون فيلو باك سي تحسك راح تموت شغل لا فيتاس اللي بور سا لا موتو مازالها تيكزيستي هذا اللوكا اكزاكتومون بون الحاجه الاولى لا فيتاس باسكو ان فيت كل ما كاين هذاك ليكسبيريونس تاع كل ما تزيد لونغ دو فيزيون كل ما تحس بلا فيتاس كي تكون في الفيلو لونغ دو فيزيون تاعك يكبر باسكو ما تشوفش الكابو با كو سا سي لي سونساسيون تاني لي فيبراسيون لي فيبراسيون اكسيتيرا دونك دونت داروا عليها فيديو داروا عليها فيديو سي فري مازال ما شفتهاش مي شوفها انتريسون سي انتريسون وي اي دونك كي شفتو انا حسيتو حني قلت هذا واش هو يتمشى 20 كيلومتر هكا بعد كي دوت نصيف في الطوموبيل كنت على 80 هو راه كان هكذا tu vois دونك ما تروحش بوغاتي فايرون باش بور افوار لي سونساسيون فورت وعلاش باسكو ما تحس والو على 400 كيلومتر في بوغاتي فايرون وعلاش ما انا كنت حاب تروح 450 في بوغاتي باش نلحق وين تلحق باسكو سي لو بروغري فهمني واش حابين نقول لك وين تلحق باش نلحق الخدمه ولا وين راني رايح هذيك البحر ولا كاش حاجه وين واش من الخدمه اللي راح تروح لها فيها اوتوروت اللي تمشي فيها 450 كيلومتر ومن بعد تبدل لي تروك تاعك ب 25000 دولار اوكي معليش واش تخدم معليش مي سي سا لو بروغري وشنو هو واحد الوقت كانوا كي حبطوا منا البحر في نهار سيتي ديجا كلكو شوز لازم يعاودوا يولوا غدوه من ذاك بالعواد بصح دركا نروحوا نعاودوا نولوا في ساعه فهمني واش حابين نقول لك ايماجين دوكا وليت اديكت تاع كلوب دي بان ملي فتحوه كلوب دي بان بعيد على دارنا ب 40 مينوت بعيد على دارنا ب 40 مينوت مليحه 40 مينوت شو نحبط الطوموبيل 40 مينوت نعاود نولي 40 مينوت بصح ايماجينو كان زعما جا 10 مينوت واش معناتها نولي نروح الكلوب دي بان بلو فريكامون جو سي با انا شنو الى 10 مينوت ما نروحش كل يوم انا سي نروح 3 فوا بار مي ان سي دي ديلير تو فوا فهمتك خدمت واحد الوقت في برج كيفان وانا نسكن في بليده دونك جيتي اوبليجي دو نروح نعيش في لوساندي وحدي باش نقدر نخدم في برج كيفان مي ايماجين لو كان مبليده البرج كيفان نديرها في 20 مينوت او ليو دو 1 اور وكان مازالني نخدم تما بالك وتقدر تمشي بلوتو تجري هذيك لا ديستانس باسكو ما كاينش سيركولاسيون ايه دونك هذاك هو لو تروك بوغاتي فيرون تاعك قاريها خو راح نشري موطو لازمنا دو ميور بكري في لي زاني 80 يحكيو الناس تاع بكري اللي عاشوا قبل منا قال لك في لي زاني 80 كي تشري بي ام دبليو ام 5 ça voulait dire que راح تلحق الخدمه بلو رابيدمون معناتها ذا كوميوت تاعك حتصغار معناتها ماكش راح تنوض بكري سانسيرمون هاد لي فواتور سي با دي فواتور تاع خدمه سي با دي ديلي بور مو اون ام 5 سي با اون ديلي خو سي اون فواتور تاع شغل راك شايف انا عندي اون ام 5 وي في لي زاني 80 ولا دوكا عباك كنتاش نوضها لا ديلي بلاش 12 تاع الليل نروح لتيزي وزو نعاود نولي نروح ندير دي فيراج هكذايا ونعاود نولي على 3 تاع الصباح ولا 4 تاع الصباح c'est ça mon délire. À un certain moment où c'était quoi mon daily Ça fait 10 ans que j'ai le permis, hein, que je peux conduire, je peux AK, je peux AD. À un certain moment, en 2018, mon daily, le samedi, le budget qui fait, c'était mon vélo de course. Mon vélo de course qui est super inconfortable, dangereux. طحت به واحد النهار رحت على 7 تاع الصباح تحت الشتاء بالفيلو، طحت واحد الزوج طيحات قبل ما نلحق الخدمة. تاع كلاب شغل هكذا وتشي في الارض والشتاء وما على باليش وكي نط نصيب الجين تاعي مقطع كاع شغل رجلي خارجه من الشتاء داك ولحقت الخدمه بالغرقه وخدمت ونورمال تو مش عارف اذا نحب الميزيريه هذيك الخدمه تاعك نورمال وخدمت في بيرو ديتود شغل عارف تاع ناس يجوا ليها لابسين مليح مش عارف اذا نحب الميزيريه ولا انا جو تروف سا كول الناس اللي يحكموا اون فواتور دو كورس. يا خويا تحب بوغاتي فيرون ما تحبش الميزيريا تكنيكمون. واش انا نقول لك؟ انا نقول لك باللي واش تقول لي اذا تشريها بور لوتيليتي تاعها
تمسخ شري برلانغو خو بور ليتيليتي ما تشريش بوغاتي À un certain moment, une Bugatti تاع بكري qui coûtait très très cher les années 20 avait les mêmes performances qu'une Berlingo تاع دوكا. معناتها كانت تتمشى 120 km/h et 140 km/h كيما Berlingo qui était بكري de vitesse inimaginable. فهمني واش حابين نقول لك معناتها لا بوغاتي دو فايرون تاع دوكا ديسي 40 ans الناس يشروها كوميوت يتمشى 400 km في الطريق. الناس يولوا يمشوا في البورينغ تونل تاع ايلون ماسك يولوا يمشوا بدي تسلا مي هذاك ما يديكش وين تحب. هذاك سي ان تران هذاك سي ان مترو à longue distance. اي ولا لي تسلا جي دي لي تسلا ثاني تسون سي دي سيلف درايفين كارز سيلف درايفين كارز بان سيلف درايفين كارز حتطلع عليك لا فيتاس باسكو ماشي انت تسوق لا بلوبار دي جون اللي يسوقوا ما يعرفوش يسوقوا دونك كي تعطي ان اورديناتور يسوق في بلاصتك سي في بيان سون ترافاي ابار لي بوغ je pense que dès 200 km/h يا خو بصح انا جو بوري جامي خو نخلي طونوبيلتي تسوق بيا. Je suis pas intéressé à Nathan. Je suis sûr qu'à un certain moment, بالك أنا غلط. Mais ني حاس بلي à un certain moment تولي obligé. كيما دوكا تقدر ترفد عود وتتمشى به للجزائر تحبط به للجزائر. C'est interdit. C'est interdit تمشى به في l'autoroute. علاش تمشي به بالأوتوروت؟ وين تمشي به ابار l'autoroute؟ وين يمشوا العواد؟ كاين وين يمشوا العواد. Et ben à un certain moment. Je sais pas خو اسكو التراب كاينه من الجزائر زعما. حبطت بالفيلو من الجزائر. و يا دي مومون وين تي اوبليجي تمشى في لوطوروت. وعلاش خو؟ تي اوبليجي تمشى في لوطوروت سينو طول بزاف طريق. يبقى كوتاك بالعود واش راك حابتني؟ ايه تزيد 15 كيلومتر 20 كيلومتر الطريق تاعك ياك بالعود والعود يعيا. وديجا العود ما تمشيش به في لوطوروت. C'est pas bon pour العود. Mais je veux dire il y a pas c'est déjà un cheval je pense il a plus de chevaux برا الطريق que في الطريق. mais فهمت ce que je veux dire. Je veux juste dire les non mais c'est un truc qui est contrôlé on a ben un truc وين شغل t'as pas droit تخرج طونوبيلتك باش تحبط بها للجزائر باسكو زعما باللي تي كان كاش نهار زعما يطرطق الحراك في الماريكان يكونوا كاين غير لي تسلا با تبون يقول لهم اي لي تسلا هادوما سي انتردي ديكو واحد ما يحبط بلا باش بلا والو. ايه tu vois ben oui donc تبون ترامب ماشي تبون ماكش تبع بوليتيكا. قلت لك شويه ابوليتيك انا ديجا ميم با سي بايدن ولا ترامب زعما حتى النهار الجمعه حتى الجونفي حتى الجونفي قال لك هو اي مقلبه الحاله بارك نقصر مع ميدو جوستومون شاط اوت الميدو سي ان بوتانو ساكن في الماريكان قال لي ساكن ماشي بعيد على السونتر تاع الاف بي اي ولا بايش كيما اكسبليكي اون تران جوي وارزون هكذا قول له طايح مش بعيد جيراني non t'es en train de discuter normal احنا عندنا كوميساريا قدامنا بور سي لا ميم شوز اوكي خلعوك الاف بي اي خلعونيش انا ستيلو زرق الاف بي اي برك بون ستيلو كحل هما يلبسوا كحل مينين بلاك كاع ما حين يرفدونا راح علاش يرفدونا يا جماعه يا لا زيري لو يهضر ماشي انا شو روح بك خو جيبوا لك القفه يا Trump qui fait les pieds et des mains pour vérifier les votes de Biden. Ouais. Et je vois pas pourquoi on s'y intéresse parce que moi je suis gars politique tano. T'as remarqué? Ah bah quoi, là on s'y intéresse. Voilà. Parce que waqila c'est à vérifier, on vérifie sur place. On vérifie sur place. Il y a une base militaire américaine في الجزائر ولا لا؟ parce que كاين وماشي كاين parce qu'officiellement ما كانش. انا نحكي au niveau mondial علاش on s'y intéresse. شوف لي فرونسي يهضروا عليها شوف لي زالمان يحكيوا عليها كاين ميم واش قال لك هو ما فهمناش علاش كاع الموند انتريسي بوليتيك تاعنا لي زاميريكان كي دي سا ومن تحت يوريو لي باز ميليتير في لا كارت تاع لا تير il y a partout des bases militaires américaines maintenant la politique américaine affecte le monde. bah oui vu que c'est une puissance mondiale. انا مي moi يبيع ذهب قال لي دوكا كي رايح ترامب الذهب راح ينقص باسكو البترول راح يزيد tu vois. فهمني سيتي كومبليكي انا ما تبعتش غصت ورقت ماشي باسكو البترول راح يزيد هضر على البترول بصح هضرته كان طويله بزاف باسكو كاين الذهب يدخل ويخرج لبلادنا دو فاسون نون اوفيسيال اي سالا كيما لورو كامل اي ترامب دون سيغتان مانيير كي جا الذهب ولا غالي ولات الناس شغل تقاضي الذهب تاعها ما تبيعش
وكي راهو يحطهم با جاي بايدن لي جون سون كشغل plus calmes plus rassurés et du coup ils يبيعوا les réserves تاعهم plus facilement. Du coup هو il va travailler plus parce que Trump tu vois ماشي فريمون بزاف بلوس معناتها ماهوش راح يدوبلي الشيف دافير تاعو مي عنده ان سيغتان بورسونتاج راح يزيد له في العام تاعو سي اون بريفيزيون بالك ça va aussi loin que ça سي سامبا يخدم فيه شفا شغل ترامب بايدن هذا سي لي في بابيون خو سي بور سا في اللعبه بصح غنات على بايدن شفت سمعت بها هكا حبسوا البودكاست كيما راكم روحوا ديروا في اللعبه بصح بايدن في يوتيوب في اللعبه بصح بايدن دارت غنية على بايدن ايه واش دارت قالت له ويلكم مستر بريزيدنت تو ذا وايت هاوس في اللعبه بصح على بالها خو بس عبالها وين تضرب خو قالوا لها واش كاش جرين كارد لتحت bah oui سي تا جرين كارد non علاش سي كومبليكي تحب تقعد في الجزائر اسمع انا واش عيطوا لها صافي واحد 3 سنين ولا 4 سنين وانا شغل معول نروح نخرج ليكستري دو نيسونس تقول لي با جرين كارد سي انكور بلوس سامبل كو تجبد ليكستري دو نيسونس تاعك سكي باي اسكو دير هذيك ساين ان وذ جوجل تي اس بوين فينيون انا هذيك ساين ان وذ جوجل سلكتني بزاف اي بصح تي اس بوين فينيون جيم با الكوارت وكان كش واحد اخر يديرها في بلاستي جيمري بيان ça te prend moins de temps que de faire un podcast mais le processus d'écrire ton nom وكذا واعر كي نروح نخرج دراهم كي نروح واش قريت حيت انجينيور خو معليش انا انجينيور j'écrivais mon nom en dernier في les examens تكريفي تو ton nom تعجزلو عندك بروبليم مع روحك خو باش معناتها تعمل بسيكات كاش نهار جامي بصح اني شك في روحي باللي لا عندي والله والو شوف والله غير كيما كنت نقصر مع واحد صاحبي جو روغان ما نحملوش بزاف بنادم كنت نقصر مع جو هذا قال لي يا خو والله بسيكات ايماجينير ولا فري تحوش تفهم اوكي قال لي يا خو والله بسيكات اون دوغي توس يالي ما تحشمش خو روح لها ولا روح له جو اون فوا بار اون فوا تو لي دو روح قصر هكذا قال لي انا نروح je devrais faire ça genre زعما انا نروح عند البسيكاتر كي نروح عند البسيكاتر نقعد السلام عليكم مسيو البسيكاتر شكون انا واش بيا ويسقسيني شايف وبعدين يقول لي بون فوالا انت عندك كذا كونترول تكنيك بصح تاع عقلك دير لي زاناليز تاع الدم وي دير لي زاناليز تاع المخ اكزاكتومون ديروا حمله اكزاكتومون والله ديروا حمله باسكو والله ما كانش واحد 100% مونتالمون نو سورتو في بلادنا ماشي نقول باسكو بلادنا مي باسكو انا بوكو ديفيكولتي حنايا شغل قعدنا بزاف عفايس مكبوتين منهم كنت تحكي على فرستراسيون سي الكبت وي يا خو تو فرستري بزاف عفايس في حياتك كاين بزاف شغل باغ اكزومبل انا شوي فرستري كيما جو سي با انا ما نقدرش نعطيك عفساسه ما نقدرش نخرج مع مرتي ونروح لكاش بلاصه بلا ما يخلطوا فينا تو سوا سي تاع الباركينغ سوا ما باليش عفسه هكذا نحكيك عفسه باغ اكزومبل شنو اللي قلت لك ما نروح لهاش بزاف واحد الوقت رحت لها بليزيور فوا هاد دانيير بيريود قبل ما يعاودوا يكونفينيو كيف يفتحوا البحر كنت نروح على 6 تاع الصباح شوزي مون بتي فوتينغ 8 ساعه ماكسيموم كنت تلاقى مع حوتات بيزار ايش تلاقي لا ستوري بريف واحد النهار صرات لي 8 يعني خارج من البحر درت لو فوتينغ تاعي عملت بيان كذا جيت avec ما بيل سور يجي واحد يقول لي خو باركينغ معمش راك شايف داوين جا قلت يا خو واش من باركينغ قال لي باركينغ 5000 ولا 10000 ما بعرفش دو صاحبي يقول لي نعطيك قهوه كاش كاع مشكل انا بالك مرفع عليك وربي عطالي انت ما عطالكش با تسوسي مي يا خو ما تجيش تقريسي واحد باسكو جا مع طفله اللي ما بالكش ما الى اختو ولا خالته ولا ما بعرفش ما تكري ان ستيريوتيب في راسك تدي هذا بون انوش نحي له 5000 لا سورتو على بالو بلي ماكش رايح تو لو تيان تيت وانت راك مع طفله لا je lui ai tenu بصح لا بلوبار دي جون خليني نروح ça c'est une frustration بزاف لي فرستراسيون يقدر تعيشهم في حياتك با وي tu vois خو روح للبسيكاتر
on devrait je devrais y aller. Psy 4 Psy 8 Psy 16 غير كيما قال لي Psy غير كيما جو روغن بودكاست جابوا ان spécialiste تاع لي ماشي تاع لي بيبولار تاع لي نارسيسيست qui a écrit beaucoup de livres sur le narcissisme etc. Et tu sais quoi Zéli, si دا يحكي on dirait يحكي على حياتي على mon dieu je suis narcissiste. Tu es narcissiste. j'ai un côté et le narcissisme هذا يعيي باكش ما تعيش كيما قلت لك باللي راني نقول باللي نورمالمون عندي بورش et le fait que ما عنديش بورش je suis frustré. le narcissiste يقول لك باللي انا je I deserve بزاف حاجات شبان في الدنيا هذه وهوك شغل قاعد يستنى فيهم وقتاش يلحقوا بعدا كي ما يلحقوش يتبليزا يقول وشنو هذا فهمني واش حابين نقول لك حنا عندنا بزاف ديجا بلا ما نلحقوا البورش شغل تصيب واحد كيزيد عندي يماه تقول له نتايا لو ميور في الدنيا و tu mérites ce qu'il y a de mieux etc. بصح ايه مي تنسى باش تقول له باللي باش تلحق لو ميور وباش تديه يفو لاغاشي يفو تجري موراه يفو تسوفري على جالو يفو هذه اي فينالمون تصيبو يسنى في هذاك الشيء يجي ليه وما يجيش وحده tu vois. donc voilà انا je tombe بزاف de piège تاع je me dis ok اني 27 ans ولا 28 ans ما عنديش بورش وعلاش وندبرس tu vois on dépresse pendant 3 minutes ou là mais quand même c'est un symptôme tu vois. donc effectivement كيما تقول on devrait كامل faire psychiatre باك يعطينا des solutions. ماشي faire psychiatre aller au psychiatre. psychiatre تاخذ بزاف شحال 7 ans plus برك نقدروا نديروا psychiatre parce qu'en fait ça prend pas de temps. il faut faire la différence entre psychologue et psychiatre hein. psychologue genre socialement يعطيك لاخر psychiatre c'est des problèmes sociaux mais le psychiatre c'est la personne normalement. psychiatre يقدر يفتح لك مخك يقول لك بروبليم يخرج لك السيمبتوم تاعك جو بونس لا هو بسيكياتر يخدم مع دي جون هكا نورمال اون فيزيت بصح هو الخدمه تاعو مع عندهم دي مالادي مونطال. بسيكياتر عباك فاش يصيب لك الحل شغل يفتح لورديناتور ويبدل الخيوط tu vois. alors qu'un psychologue يعاود لي درايفر ولا ماشي يعاود لي درايفر يعاود لي ريغلاج يعاود لي ريغلاج ماشي ميم با يبدل ان بسيكياتر يقدر تقدر تقول له بلي جو سوي فرستري باسكو باركينغر يقول لي عطيني 10000 يقول لك سي ان ديفي بروبليم هرمونال ويعطيك دواء تاع لي هرمون ويقول لك الدواء هذا حيكالميك tu vois واش حابين نقول لك جوستومون كاين ان بروبليم مع عند لي بسيكياتر باسكو كاين دي سوسيتي اللي يروحوا بزاف عند لي بسيكياتر اي لي بسيكولوج و بارتو في كامل لي سوسيتي تاع العالم كاين بزاف لي ديبريسيف كو سو سوا باين ولا ماشي باين اكسيتيرا. كاين واحد كان يحكي قال لك باللي دوبوي كي لافي 16 هو يتبع ان بسيكولوج ويقول له فوالا جو سوي ديبريسيف حتى لحق 40 وقعد ديبريسيف tu vois. بسيكولوج هذاك واش يقول له يحكي له حياته ساعه يقول له فوالا دي هذا الدواء ودير هذا الدواء اكسيتيرا. بسيكولوج ولا بسيكياتر نورمالمون سي بسيكياتر اي فينالمون 15 سنه هو ياكل في هذاك الدواء واللي كالميه ويرجعوا شويه فرحان سي اون دروغ tu vois. اي الحق 40 قال بلي اوكي جي توجور لو ميم بروبليم مالغري كو نقدر شو نكالمي روحي بالدواء ولا شو نطلع المورال روحي افيك سيغتان ميديكامون. Et finalement, Syed Hadaya, bien sûr, il a fait des choses sur Hiyatou, etc. Il a fait plus ou moins le tour du monde. Et donc, il a compris Haja, la dépression ta'ou hadik, c'est parce que عنده certains besoins qui ما قلنا قبيلات في la pyramide hadik ta'ou, اللي ماشي معمرهم. Tu vois où je veux en venir. Et على جال هذوك les besoins, اللي finalement, il était dépressif depuis très longtemps. Et il a travaillé باش يعاود يعمر هذوك les besoins et il est content شغل نجح وما زادش راح بسيكياتر وما زادش دا دواوات وما زادش هذه وما زادش هذه. واش معناتها حنا اوتون كاتر هومان اللي جدودنا كانوا يسيدوا pendant des millions d'années يسيدوا les éléphants جينا هكا نقول لك بلي انا ما نسحقش certaines choses اللي كانوا يديروها جدودي pendant des millions et des millions d'années. Par exemple l'activité physique, par exemple تقابل حاجه dangereuse, par exemple tu vois واش حابين نقول لك معناتها يجوا لك باباك ويماك يقول لك باللي بون نعطوك دراهم ارجون بوش
هاك اورديناتور هاك اكس بوكس المهم راك tranquille راك t'es en sécurité t'es هكا ce qui va rendre tes parents satisfaits jusqu'à un certain point بصح نتايا malgré que les jeux vidéo هذوك راك هايب عليهم وراك هادي راك هادي بصح tu auras beaucoup de besoins اللي يقعدوا ناقصين وانت ماكش فايق علاش راك زعفان وعلاش ماكش مليح وعلاش تو جورني بعدا يبداو يرقيو لك يبداو كي اون اوتر هيستوار يقطعوا لك سي ان بيزنس اخو واحد الدراهم تاع رقيه bah oui honnêtement تحبس كاع لا فيديوغرافي تقول لي امين انا راح نرقي اخو تهريب ثاني كي باغي تهريب تاع من تاع بزاف عفايس ديك مرسيدس قديمه فيها ليسونس يتعمر فيها وقيلا 700,000 ولا تعمر 700,000 ليسونس مرسيدس تهريب تاع ليسونس نعم بعدا تروح لتونس ولا تروح الماروك وتبيع 700,000 هذيك تجيب لك وقيلا 2 ملايين وتعاود تولي يا كاين تهريب يجيب كثر كاين هكا دار كاين تهريب تاع قال لك يربح 2 ملايين في الكورسه ان فييكول يدي ليسونس كثر فوا 10 فوا 100 ah bon ouais je suis naïf non je suis ماشي في ليسونس شفناهم دي كولي انكونو tu vois داكور انا نهضر على ليسونس كاين بزاف دوكو بور ريفينير ا طون تروك كاين بزاف عايز يجيبوا دراهم ماشي كامل ما نحبش لا فيديوغرافي على تلعب ساعه هكاك خلاص enfin j'ai dit ça parce que la vidéographie quelque part c'est que ça comble un certain besoin تاعي ou du moins ça comble واحد الوقت ça compte plus c'est pour ça ça la photographie ça comble certains besoins mais j'ai un seul certains besoins par exemple شفت انا pour moi la photographie que شغل راني نخرج نصيد tu vois qui est une activité très satisfaisante كي تروح السياده وي واحد النهار بيفواك ضربت واحد الساعتين وانا نجري فنحوس على حلوف باش ما تصوروا صبتوش لا باش في الظلمه اخوش تصوروا باش تصيدوا ولا وشنو جو سي با سمعناه كاين اللي يخافوا احنا اللي راح نجروا موراك شايف بلا طوخ كذا وراك سي تري فان سي فان اي عندك لاكتيفيتي فيزيك تاعها فيها سسبانس فيها لا ساتيسفاكسيون تاع فينالمون اسكو حكمتو ولا ما حكمتوش وفيها تاع لا بروشين فوا نزيد نعاونوا ليه اي لا فوتوغرافي ال سيمول شويه بور موا ال سيمول ان بو هدايا شغل هانتينغ تاع ان سيغتان مومون تجيني لا ميم ساتيسفاكسيون اللي جدودي كانت عندهم كي يروحوا يصيدوا نمر ولا يصيدوا غزاله ولا غزاله نو كان عندنا احنا في الجزائر اللي يصيدوا نموره اسبوع وي جو سي مي جو دي سي بارابور au modèle que tu photographies انا ثقيل والله ما انت عندك الوش وي با سي سا تصيد ليترالمون فوالا Oui. Elle valide au hamar. Enfin, je veux dire, l'émotion, pas l'animal. Vu qu'on est en train de parler d'animaux. Ghazal, ahmar, tu vois. وبعد في ليديتينغ نحماو عليك ابا في ليديتينغ جوز نحي لي الباساج تاعي واش من باساج ديجا واش من باساج جو سي با اون سون فو يا تيلمون تروك قلناهم اسمع لقينا ديباسينا زوج سوايع باسكو مازال الكونفينمون le confinement, j'ai encore un truc à faire. Écoute, t'es bien sympa toi avec ton podcast. Moi, je vais y aller. انت دائما تقول لي عندي حاجات نديرهم اكسيتيرا لو كان دوكا قبل ما تقول لي باللي دي باسينا سوايع كنقول لك باللي سي لا فان دو بودكاست تقول لي او ديجا ماشي نديرو زوج سوايع 3 سوايع نو دو تو تحوس فينا دي الديبي قلت لك 45 مينوت لا ديرنيير فوا قال لي نديرو ساعه برك بعد في نص البودكاست قال لي ماشي قلت لي باللي وحنا قلنا كان حاب يباطي الريكورد تاعو تاع 3 زار هو قال لي نديرو ساعه قلت له انا ماذا بيا نديرو 3 سوايع مي لا كاميرا ما فيهاش انا قعدت لي تو دوكو قلت لك نحقق له حلم الطفل هذا حقق لي فيلم واش راك راح دير دوكا باش نتلاقى مع واحد صاحبي سوبر هايل واسمه رامي اللي دائما يحطبني كي نجي البليده واليوم يستنى فيا بيزارمون اوكي وعنده اون انتربريز اسمها نروسيكلي. D'ailleurs, tu devrais. Ah, mais j'étais avec lui Flash 3. J'allais l'inviter, moi, déjà. Cette semaine, je l'invite. Eh, bah, on y رايح عنده. نريكوبيري نواضري على كل هذا رامي زعما ماشي. وخسر فيا قال لي تعرف زيري. قلت له نعرف. Ouais. L'Algérie est petite. Bah, كان والو 2 مليون كاري وشنو؟ 2 شحال 2 مليون 400. 2 مليون 700 000. قريب 3 مليون كبرت ولا؟ استنى نفيريفي. الجيريا خونا افلو ما باش وين جايه. انا ديكوفريتها تماك. وجوزت لا جورني فيها 2 مليون 300 000.
382 You know me. قعدت في افلو توت لا جورني وانا نقول لهم حقا واسمها البلاصه واسمها البلاصه ان سارتان مومون دخلت ميم جوجل مابس باش نعرف اسمها باش نقول لهم افلو. افلو حتى وليت البليده باش قعدت لي في راسي واي دونك غيتعاود تريب وبيفواك شباب تاعك اون دوفري نروحو وين دوني معاكم وين رو تريب بيفواك شباب بون رو تريب ما شكيتش مي بيفواك واه خرجنا لادا باش انا نوري لكم ديجا ما نوري لكمش ديجا لادا سي دو بلاص باش نعطيها لك دوكا نركب انا من اللور دو بلاص كاين زوج لي بلاص تركب في لامال عندي مال نجيب كبيره جيب فوتاي ونقعد جيب فوتاي وي بون لا بوليس دبر راسكم enfin oui نقدروا نروحوا جو با ريسامون نيتي في لا فوري نوار غير هنا في بليده وين كنتو لا فوري نوار وي كاين ماشي اكبو كاين une forêt noire là non c'est la forêt noire c'est des forêts très denses je pense c'est quoi une forêt noire انا كنت forêt très dense كنت عم بالي لا فوري نوار اوفيسيال تاع الجزائر سي ادكار فيك العريضه لا دونس دونسي بريف كنا في لا فوري نوار نعاودوا نوليو لها كي نعاودوا نوليو لها نعيطوا لك اي بان وي دوكو عندك ماتيريال تاع بيفواك نو عندنا واحد عنده ماتيريال تبات عنده واشك تضحك ها شو يضحك تبات عنده تبات معاه شو يضحك ah bah c'est ça soit tu as du matos soit tu sers à quelque chose non soit tu dépends des autres ben oui ben je peux نسلف براسك خو en tout cas نهار اون بروغرام سا مع سامي باسكو سامي سي السيريال بيفواكر تاعنا هو اللي كل سمانه وين نصيبو كيما كان في بويره دوكا في غردايه وي بوجي روجي انا اون دوفري تاني دوكا تفكرت ا دكار اون دوفري فار رود تريب ا دكار ا دكار وي لاك نوار لاك نوار اي ما هضرنا انا وسامي ابارامون سي با كاين غاشي بزاف كاين دي جور اللي ما فيهش غاشي وهي مليح لو لاك نوار وكانت تروح لتماك تقاري وتكملها اون فيلو فيها 11 كيلومتر علي 11 كيلومتر روتور ايوا ما تقاريش طونوبيلتك تقاري طونوبيل تاع واحد صاحبك وين تو طون فو ولا تروح بالبوس بالماتيريال تاعك انا كبرت خو رحت انا لتونس كبرت باش نروح في البوس رحت لتونس وديت معايا الفيلو تاعي في البوس بوس نو نورمال جامي رحت لتونس دوبغي الفير جامي رحت لتونس سي دزاير دزاير بصح فيها دوطخ لوا جيماجين ما دابا كان ماشي بزاف يعني دوطخ لوا تصون فرنسا كيقسمونا سيتي كاع arbitraire. C'était la nuit midi. C'est la nuit midi avant là. C'était là. C'était plusieurs choses avant. C'était turc. C'était. Atrak. Où est-ce que c'était le Atmanien. Atmanien, voilà. ما على بالكش ما نسيت. كانوا حاكمينها كاع سي سا. نو كانوا حاكمين الجي. لا تونيزي تانيت ماروك لا. واش كانوا حاكمينها المروك؟ ماروك كانوا حاكمين روحهم. يافي شكون اسمه؟ جو با سيور. المغرب. depuis l'époque je pense parce qu'en fait واش يسموه الامير عبد القادر امير عبد القادر كاين بزاف ناس يقولوا باللي اي سي انسبيري كي خمم في الجزائر باسكو هو اللي لا انفونتي الجزائر في راسو قبل ما يلا ابليكي في لا فري في. كيفاش الجزائر واش معناتها بكري كاين بزاف مملكات حكمونا هاد الارض هذه حكموها وراحوا اكسيتيرا و شغل كاين اللي يحكم الويست كاين اللي يحكم الاست وكان كيما سيفاكس كيما هذيك بون سيفاكس سافي لونطون مي بون ميم لي تورك ما حكموش الجزائر حكموا شويه هكذا وميم لا كابيلي ما حكموهاش فريمون اكسيتيرا مي هو قال لك بلي بون الجزائر هاي ليك الصحراء حتى الالجي اكسيتيرا هو اللي ديسينا هذاك لو تروك ماشي هو اللي ديسيناها باسكو هو واش كان حاب تونس ليبيا ماروك كامل بلاد واحد. Et il s'est inspiré, بزاف ناس يقولوا il s'est inspiré من les États-Unis. D'ailleurs كان عنده علاقات كان يدير لي بودكاست تاع بكري مع ابراهام نيكون. كان يتبعت لي لاتر مع ابراهام نيكون. داير تبعتوا ما بيناتهم دي كادو. كاين كوابس تاع ابراهام نيكون هنا في الجزائر اللي شفتهم داير في دار الانبوكسينغ في لاشين يوتيوب تاعو ولا ما دارش. probablement راحوا لنا لي ريكورد حقتهم كاع فرنسا الفيديو هذوك. وي دونك فينالمون كي راح الماروك وقال لهم بلي نتحدوا كامل الماروك قالت له لا نو
ما نخدموش معاكم. ميم الباي تاع قسنطينه تفاهموا قالوا بلي نخرجوا فرنسا اكسيتيرا قالوا وي اوكي نخرجوا فرنسا اي وكان زعما بزاف يقولوا كان زعما تفاهموا كنخرجوا فرنسا في 1800 في الثلاثينات سير بلاس معناتها سور بلاس مي الباي تاع قسنطينه قالوا بصح كي نخرجوا فرنسا لازم نرجعوها للترك. الاخر قالوا لا نديروا ان بي نوفو بي انديبوندون. الاخر قالوا لا انا تركي نضرب على الترك. دونك ما تفهمش امير عبد القادر مع البيت تاع الاخر ils étaient divisés jusqu'à 1954 وين كامل. وصح كاينه منها وشنو هي؟ بس كاين بزاف يقول لك واي شغل فرنسا كانت قادره تقعد و bon est-ce que c'était une victoire politique genre كيما civilisation c'était une victoire politique c'était une victoire politique plus que militaire ça assisté militairement وعلاش على خاطر tu peux prendre le si tu en as تحب تجاوب je sais pas je connais pas le numéro OK la dernière fois c'était exactement la même chose عيط لك واحد ما تعرفش le numéro dernier podcast يسترالي بزاف ouais قلت لك وكان ماشي لي ميليتير اللي كانوا خاسرين دو فاصون الطيارات عندهم فرنسا لو كان بوليتيكمون ما كانش عندنا هذاك ذا باك اب هذاك ولا لا بريسيون هذيك اللي كنا حطيناها على فرنسا باسكو quasiment pour la France باش تقعد هنا في الجزائر صابت روحها باللي elle dépensait de l'argent et des vies françaises les inimaginables. معناتها imagine dépenser 500 millions 1 milliard de dollars par semaine l'équivalent تاع دوكا 1 milliard de dollars par semaine باش تقعد غير هنا في الجزائر باش tu gardes l'occupation تاعك في الجزائر et plus des centaines de personnes françaises يموتوا في الجزائر مادامهم قاعدين هنا في الجزائر صافي jusqu'à quand tu vas dépenser tout cet argent والجزائريين قال لك حنا معليش نديروا لا كاع حتى نخلصوا ما عندناش مشكل لارغاز لارغاز من جهه اخرى بوليتيكمون كنا في هذيك لي ناسيونز يوني بالكوستيمات ونهضروا مليح اكسيتيرا اي جي اف كي جون اف كينيدي كان معنا l'un des premiers les تعرف بلا l'aindépendance تاع الجزائر جاو يديوك اوكي au revoir au revoir et au revoir toi aussi on va finir sur une note super sympa تاع ربحنا اوكي بقات 5 دقائق بقات 5 دقائق هنا on l'utilise 5 دقائق ربحنا quand on finit sur une jolie note وين الجزائر ربحت elle a pris son indépendance ouais وانت ما داروا لك والو في افلو راك شايف ما تيراوش عليا وين بايدن وترامب مازالهم ضاربين مازال ما سمعناش كيفاش فوالا فرقوا بيناتهم وين البوغاتي سي با ان انفستيسمون فيابل با دو تو ما تخرج كاع فيها وين لا ملتي بلان ان شاء الله تولي 1000 شوفو ونتبعوا اصحابنا تاع فيل بروكان ان شاء الله وعلاش انا غير انا اللي ندير تحيات كي دير الريزومي تي ان برو انت تي ان بروفيسيونيل tu sais faire les intros les outros pas du tout pas du tout قدامكم هاوليك il le fait très bien انا علاش جو le fais ولا دا راح تدينا الكراتير جيسبر وانا راح نتشبط من اللور وي ونديروا لها فوند ريزينغ باش دعموا الشبيبه وي نحط لكم 10000 نعطيكم 10000 سي بيان با وي 10000 فوا 1000 صباح 12000 لا كانيوت في 12000 خصونا 12000 سنتيم لا 12000 دينار 12000 ولا حتعطي لي 10000 دينار لا قلت لك 10 سنتيم 10000 دونك هذه هي et du coup qu'est-ce qu'on se dit à la prochaine fois non à la prochaine fois et je sais pas chaque habitude j'aimerais remercier les gens اللي سمعوا البودكاست تاعنا je trouve ça incroyable والله شوف انت اللي مازالك تشوف زعما اللي مازالك تشوف يا خويا يعطيك الصحه بروفيتزون بور تابوني الاخر تاع امين سايكلت دائما نعيط لها سايكلتشر ما بيش علاش كيف ابوني كاين ناس يشوفوها كولت تاع ريليجيون ابوني سايكلت ابوني الريد زون في انستغرام في فيسبوك في يوتيوب ابوني سكاي كامب سكيلز كوا دوطر شنو كوا دوطر ابوني الانستغرام تاعو ابوني الانستغرام تاعي ابوني الانستغرام تاع هذا وي فوالا و ديزابوني من هذوك لي انستغرام تاع يوغا على بالنا نعطيك يوغا فوالا اوكي on touche du bois merci Zéry au revoir mon freestyle شحال درنا قول لي ساعه كمان جعدنا اخو سيب لي جعدنا لا سيتي جينيال